شباب، دوسة ويا احمد اللعيمي اليوم انلغت، تمام؟ شكرا لجيتكم. وصلنا له، وصلنا له. بعد، بس حبط بعد شويه. ما جاي السيارة. دير بالك لا يشوفنا ويدوس. يلا يلا. وصلنا المكان، وصلنا المكان. بقت التاهو بنفسه. ايه، بس يعني كنا حندوسها، هاي ما عليكم. كنا جايبيه يعني، بس خففنا بعد، وصلنا يا شباب. شباب، vlog جديد. هلو شباب، مثل ما تشوفون صرنا ما ننزل لكم فيديوهات. اليوم سباق بين حمودي تشارجر وشنو موستانج. شارجر مال احمد النعيمي وموستانج مال مقنع. مال المقنع. شباب، هذا الولد عنده موستانج GC مزود عليها، بس ما حد يعرفه وما يقبل يقول هو منو. حتى سيارته يصبغها بسبراي وفد شيء، يعني حلوة الحركة مالته صراحه، فيها شوية غموض وهيك. المهم شباب، راح يدوسون ونشوف من يفوز. خليكم ويانا. شباب، صدق اذا ما تدرون، احنا كنا بخطوبه مال كرار. تحياتنا الكرار طبعا. اوقف محمد، شنو اركض؟ اوقف. باعوا ال outfit مال محمد من الخطوبة لل drag. تعال يلا امشي. هذا هاي إيه. ال outfit كله ماكو عليه يعني دوسة تخيل. بطل غاز. شباب، هذا ابراهيم هو كابتن طيار، بس هسه انا ما ردت احكي، انت ليش تحكي؟ شباب، هاي الموستانج اللي قلت لكم عليها، صاحبها باعوا لابس قناع. يا شباب، الفكرة هو ما حد يعرفه منو يتسابق، معدل على سيارته حتى ما حد يعرف يم منو مبرمج اتوقع يعني. وهاي مال الكاميرا لانستا 360. راح يدور ان شاء الله. شلون شبط كم صاير؟ حطينا خلينا نركب. شباب، هذا tire skinny يكون رفيع على مود الوزن، وهذا هنا اللعب كله على مود يتشلف. اي شباب، هاي سيارة احمد النعيمي طبعا، هاي اللي راح تدوس ويا الموستانج مال جورجو. بعد تعديل عليها، صور لي اياها بعد. شباب، التايرات طبعا مجهزة، هذا مال drag مخصص يعني. ال tire الامامي، بعد ال tire الامامي يتحرك، يكون عندنا راح يحركون. مخصص لل drag على مود الوزن طبعا يصير خفيف. هسه هناك هسه صار لكم اياها من ينزلون. شباب، باعوا لي هاي الجميله، شوفوا جماعة الياباني. تعال شوف بعد ساعتين مالتها. صراحة السيارة كلش حلوه، وال spoiler هاي. جماعة ال JDM يحبون الشغلات شوية احجام عائليه، بس باعوا عندنا ال ducktail البلادي. هاي فرق شوي. هذا ال ducktail البلادي غير العلامة مالتها طبعا، هو شوف GR. زين ياسين، سؤال هنا، ليش طاير الاسم؟ وينه يا اسم؟ الاسم هنا بصف السوبرا، ليش طاير؟ هذا مو اسم، اثر مال sticker يعني ينشال بس إيه. شوف ياسين يعرف، هذا اختبار له. هاي شنو حمودي؟ ال diffuser معدل طبعا، مو بلادي. تعال نشوف قدام. مثل ما تعرفون، اغلب مشاكل السيارات الناصية بالعراق بخه بسيطة باللحيه. شو نسوي؟ ضريبة شوارعنا شباب. المهم بعد نمشي، خلينا نشوف سيارة تحت. صدق والله. صدق والله؟ معقولة؟ هاي التايرات ماسحهن من الحرق. شباب، مو اليوم شنو؟ كان اكو استعراض همينه، فيعني الجماعة من الاستعراض للدراج. حياة جميلة. شباب، طبعا هاي الموستانج اللي حكيت لكم عليها ذيك، شلون عليه zoom بالله؟ تبين؟ ينشر بحسابه دوسات حتى ما حد يعرف يم منو مبرمج. يجي يتسابق ويا الولد وكلنا have fun والامور طيبه. خلوا روحكم رياضية دائما. عادي تخسر تفوز، انتم شو تقولون؟ لمن الدوسه؟ للموستانج لو للتشارجر؟ صراحة اثنينهم تعديل كلش حلو. فاصل مرة. راحة بالشغف، راحة بالشغف. يلا اي شباب. اشتغلت الموستانج. طبعا هم يا شباب تعديلها كلش قوي، ما راح يتأسف. صدق والله لا تلعب بالجدول. بالمناسبة شباب، حتى الابواب مخففة طبعا، بعض الابواب مو حديد او فافون، fiber تكون على مود تخفيف الوزن. هذا مثل ما قلت لكم على مود الهواء. There is no NA anymore. الاكزوزات وين؟ شباب، حتى من جوا مخففة. السيارة بس body. شباب، طبعا ده يتم الاتفاق على الدوسة. هاي الموستانج. شباب، دوسة ويا احمد اللعيم اليوم اللغت، تمام؟ اللغت. شكرا لجيتكم. انا ابو علي مصطفى يقل. هلا ابو علي. انا ابو علي، ابو علي، اكو ولد حسابك من هنا. كنت اتمنى اكو احد غيره يدوس، كنت اتمنى. لك ابو علي، لك. لك ابو علي، هاي حصرية بال vlog. انا اللي سويته اليوم ايه. اللي سويته اليوم مو ضد احد. اللي صار وياي تجاوزوا علي العام. لا. وقبل العام وقبلها وسكتت، وبس انا من طبعي ما اترك حقي، بس اخذه بادب، اخذه باخلاق، ما اخذه انه انا اتجاوز على رزق احد او اخذ من سن احد والى اخره. بطل مصطفى. كنت اتمنى أبو ان علي. اليوم اكو احد غير احمد النعيم يدوس، بس احمد النعيم اخوي، وان شاء الله انتم كلكم اخوتي. بطل أبو غرضي علي. منها مو تسقيط الاحد، ولا انه انا اريد اتعامل ويا احد انه انا اقطع ارزاق ابدا. كفو بالعكس، منك. هذا اللي سويته اني حتى اثبت انه انا ابو علي شنو كفو منك. شو يقدر يسوي. كفو منك ابو علي. هواي حكوا علي ما يعرف للفورد، مو زين، ما ادري شنو من التفاصيل. الحمد لله والشكر قول بفضل وفعل الله والله. وحده ورسوله واهل البيت. انا اليوم اسرع سيارة انا بالعراق وممكن بالوطن العربي، وطلعت 4.9، والفيديوهات راح تنشر لكم. لا، كان وطلعت أرقام. اقوى من هذا الرقم، بس نخليه الموسم الجاي من باب عدم كشف الاسرار. وشكرا جزيلا. ان شاء الله كل التوفيق. بطل ابو علي، صفقة لابو علي.